إلى حضرة سيدنا وحبيبنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك أتقى الأتقياء صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك أصف الأصفياء السلام عليك أزكى الأزكياء صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك من ربي سمائي السلام عليك دام بلا انقضاء صلواتي على النبي وسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي صلواتي على النبي وسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك أحمد يا محمد السلام عليك طه يا ممجد صلواتي على النبي وسلام وهو خير الأنام بدر التمام. السلام عليك يا كهفا ومقصد السلام عليك يا حسنا تفرد صلواتي على النبي والسلام
وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا محي الذنوب السلام عليك يا جالي الكروب صلواتي على النبي وسلامي وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا خير الأنام السلام عليك يا بدر التمام صلواتي على النبي وسلامي وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا نور الظلام السلام عليك يا كل المرام صلواتي على النبي وسلامي وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا ذا المعجزات السلام عليك يا هادي الهداة صلواتي على النبي وسلامي وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا ذخر العصاة السلام عليك يا حسن الصفات صلواتي على النبي وسلامي وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا رب سماحي السلام عليك يا زين الملاح صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا داعي الفلاح السلام عليك يا نور الصباح صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا حي الفلاح السلام عليك يا ركن الصلاح صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا خير الأجائر السلام عليك يا ضوء البصائر صلواتي على النبي والسلام
وهو خير الأنام بدر التمام السلام عليك يا عالي المفاخير السلام عليك يا بحر الذخائر صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام على المقدم للإمامة السلام على المشفع في القيامة صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام على المضلل بالغمام السلام على المتوج بالكرامة صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام على الخلاصة من تهامام السلام على المبشر بالسلام صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام على محمد الرسول السلام على النبي أبي البتول صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام على الخليفة منك فينا أبي بكر مبيد الجاحدين صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام كذاك عمر ولي الصالحين وذي النورين رأس الناسكين صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام كذاك علي السامي يقينا وآليك كلهم والتابعين صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام السلام على صحابك أجمعين وتابعيهم وتابع تابعين صلواتي على النبي والسلام وهو خير الأنام بدر التمام بسم الله الرحمن الرحيم
سبحان الذي أطلع في شهر ربيع الأول قمر نبي الهدى وأوجد نوره قبل خلق العالم وسماه محمدا وأخرجه في آخر الزمان كما قدر وأبدى وألبسه خلعة الجمال التي لم يلبسها أحدا فولد بوجه أخجل قمرا وفرقدا ألا هو الذي توسل به آدم عليه السلام وافتخر بكونه والدا واستغاث به نوح عليه السلام فنجا من الردى وكان في صلب إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار فعاد وصار لهبها مخمدا ورأت أمه آمنة رضي الله عنها حين حملت به ملائكة السماء مددا ودخل عليها الأنبياء وهم يقولون لها إذا وضعت شمس الفلاح والهدى فسميه محمدا اللهم صل وسلم وبارك عليه قال الله عز وجل لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال كنت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم عليه السلام ب1000 عام يسبح الله ذلك النور وتسبح الملائكة بتسبيحه فلما خلق الله تعالى آدم عليه السلام ألقى ذلك النور في طينته فأهبطني الله في صلب آدم عليه السلام إلى الأرض وجعلني في السفينة في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب الخليل إبراهيم عليه السلام حين قذف به في النار ولم يزل ينقلني ربي من الأسلاب الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة حتى أخرجني الله من بين أبوي ولم يلتقيا على سفاح قط صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور بل وأشرف منه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي أنت أم أم أبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول
الشفيع الأبطحي والحبيب العربي أنت منجينا غدا من شفاعتك الصفا من لنا مثلك يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي ارتكبت على الخطا غير حصر وعداد لك أشكو فيه يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي إننا نرجو إلى كأس حوضك للعطش يوم نشر كتابي يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي الشفاعة هب لنا في القيامة مشفقا واهلنا إن ضاع يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي الصلاة على النبي كل وقت دائما لاح نجم في السماء سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على الرسول الشفيع الأبطحي والحبيب العربي. روى كعب الأحبار رضي الله عنه لما أراد الله تعالى إظهار النور المخزون وإبراز الجوهر المكنون من عبد الله إلى بطن آمنة رضي الله عنهما أطهر فتاة في العرب، وذلك في ليلة الجمعة من شهر رجب، أمر رضوان عليه السلام ففتح أبواب الجنان وتزينت الحور والولدان ودقت بشائر الأفراح وزهرت كواكب الصباح، ونادى مناد في السماء والأرض ألا إن النور المكنون منه سيد البشر في بطن آمنة رضي الله عنها قد استقر، ولما انتقل نور نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من عبد الله إلى بطن آمنة رضي الله عنهما اهتز العرش طربا واستبشارا، وزاد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا واستغفارا، فأسبحت آمنة رضي الله عنها تلك الليلة والأنوار تلوح في جبهتها المؤتمنة، وأمنت به من المخاوف الكامنة، وظهرت لانتقال نوره الآيات، وتباشرت به جميع المخلوقات. ولما حملت به صلى الله عليه وسلم في رجب الهنا بشرت في شعبان بنين المنى، وقيل لها في رمضان لقد حملت بالمطهر من الدنس والخنا، وسمعت الملائكة في شوال يبشرونها بالظفر بغاية المنى،
ورأت الخليل إبراهيم عليه السلام في ذي القعدة وهو يقول لها أبشري بصاحب الأنوار والوقار والسناء. وأتاها في ذي الحجة موسى الكليم عليه السلام وأعلمها برتبة محمد صلى الله عليه وسلم وجاهه الأسنى. وناداها في محرم جبريل عليه السلام بأن وقت ولادتها قد دنا واصطفت الملائكة منزلها في صفر فعلمت أن موعد السرور قد قرب ودنا. فلما هل ربيع الأول أضاءت الأرض والسماء وأشرقت البيت والصفا. ثم لما جاء وقت الولادة وخرج منشور السعادة وجد بآمنة أمر الولادة وحان بروز شمس السعادة. تلألأ الحق نورا أضاء ونشرت له في الكون أعلام الرضا. وإذا بطائر أبيض قد سقط من الهوى فمر بجناحيه على بطن آمنة رضي الله عنها مسرعا فضربها المخاض ليلة الاثنين 12 من شهر ربيع الأول وولدت صبيحتها نبي الثقلين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. ولد الحبيب السيد المتعبد والنور من وجناته يتوقد. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. جبريل نادى في منصة حسنه هذا مليح الكون هذا أحمد. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. هذا كحيل الطرف هذا المصطفى هذا جزيل الوصف هذا السيد. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. هذا جميل النعت هذا المرتضى هذا مليح الوجه هذا الأوحد. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. هذا الذي خلعت عليه ملابس ونفائس فنظيره لا يوجد. يا رب صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. قالت ملائكة السماء بأسرهم ولد الحبيب ومثله لا يولد. يا رب صل على النبي محمد
منجي الخلائق من جهنم في غدي بشرى لأمته برؤية وجهه هذا هو الجاه العظيم الأزيد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي ولدته مختونا ومكحولا كما قد جاء في الخبر الصحيح المسند يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي صلى عليك الله يا علم الهدى ما ناح طير في الغصون يغرد يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. وروي أن آمنة رضي الله عنها رأت حين وضعته صلى الله عليه وسلم نورا أضاء له قصور بصرى من أرض الشام. وروي أن آمنة رضي الله عنها قالت لما وضعته مددت عيني لأنظر ولدي فلم أره ثم وجدته في المخدع وهو مكحول مدهون مختون ملفوف بثوب من الصوف الأبيض ألين من الحرير يفوح الطيب من جنابه فجعلت أنظر إليه وإذا منادي ينادي أخفوه عن أعين الناس. قالت فما كان غيبته وحضوره إلا كلمح البصر ولما كنت متحيرة من ذلك إذا ب3 نفر قد دخلوا علي كأن وجوههم أقمار وفي يد أحدهم إبريق من الفضة ومع الآخر قسط من الزبرجد الأخضر وفي يد الثالث حريرة بيضاء مطوية فنشرها فإذا هي خاتم يحير أعين الناظرين من شدة نوره. حمل ابني ونابله لصاحب الطشت وأنا أنظر إليه فغسله من ذلك الماء الذي في الإبريق 7 مرات ثم قال لصاحبه اختم بين كتفيه بخاتم النبوة فهو خاتم النبيين وسيد أهل السماوات والأرض أجمعين. وقيل لما ولد صلى الله عليه وسلم خمدت تلك الليلة نار فارس بعد الضرام ولم تكن خمدت قبل ذلك ب1000 عام وارتج إيوان كسرى وسقطت منه 14 شرفة وغلت بحيرة ساوة وأصبحت أصنام الدنيا كلها منكوسة ورميت الشياطين من السماء بالشهب الثواقب وانبلج سبح الحق وبطل ما كان يعمله كل كاذب. وروي عن يحيى بن عروة أن نفرا من قريش كانوا عند صنم من أصنامهم قد اتخذوا ذلك اليوم عيدا من أيامهم ينحرون فيه الجزور ويأكلون ويشربون وقد عكفوا عليه يخوضون ويلعبون فدخلوا عليه فوجدوه مكبوبا على وجهه فأنكروا عند ذلك عليه وردوه إلى حاله فانقلب انقلاب صغير ففعلوا ذلك 3 وهو لا يستقيم.
فلما رأوا ذلك أبدوا حزنا وتعلما وأصبح العيد الذي كانوا فيه مأتما فقال عثمان بن الحويرث ما له قد أكثر التنكس إن هذا لأمر حدث وأنشد وقلبه يصلى بالنار. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيا صنم العيد الذي صفى حوله صناديد من وفد بعيد ومن قرب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. تنكست مقلوبا فما ذاك قل لنا فمن حزننا قد دارت العير بالسحب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. فإن كنت من ذنب أتينا فإننا نبوء بإقرار ونلوي عن الذنب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. وإن كنت مغلوبا ونكست صغيرا فما أنت في الأوثان بسيد ربي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. تردى لي مولودي أضاءت بنوره جميع فجاج الأرض خوفا من الرعب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. ونار جميع الفرس قد خمدت له وقد بات شاه الفرس في أعظم الكرب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. فيا لقصين ارجعوا عن ضلالكم وهبوا إلى الإسلام والمنزل الرحب صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البريات. قال ابن إسحاق لما كان اليوم السابع ذبح عنه جده عبد المطلب
وقام بأمره كما يجب ودعا قريشا وأطعمهم وأكرمهم فلما أكلوا قالوا يا عبد المطلب ما سميت ابنك قال سميته محمدا فقالوا قد رغبت عن أسماء آبائك قال أردت أن يحمده من على الغبراء محمدا سموا نبي الهدى وهو أحق الناس بالحمد صلى عليه الله ما أشرقت شمس الضحى في ذلك السعد فلما كان وقت ظهور أسراره وإشراق الكون بأنواره فبينما آمنة في بيتها وحيدة مستأنسة ببركاته وهي فريدة ولم تشعر إلا وقد أشرق في بيتها النور وعمها الفرح والسرور وأقبلت الملائكة والحور وحف هجرتها عنواع الطيور وهي تسمع لازدحامهم واحتفالهم بقدوم الحبيب همسا وكيف لا وسيد العالمين في بيتها أمسى صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إن بيتا أنت ساكنه ليس محتاجا إلى السروج صل رب العالمين على سيد الكونين والسروج وجهك الوضاح حجتنا يوم يأتي الناس بالحجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسروج ومريضا أنت زائره قد أتاه الله بالفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسروج فزمن قد كنت بغيته وسما في أرفع الدرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسروج باذلا في الحب مهجته سامحا بالروح والمهج صل رب العالمين على سيد الكونين والسروج يا كريم الجود راحته فكفيت البحر واللجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسروج أنت منجينا من الحرق من لهيب النار والأجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسروج ذنبنا ماحي
لا يمنعنا من ظروف الدمع والعجج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج حبكم في قلبنا محو من رئين الذنب والحرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج صبكم والله لم يخب لكمال الحسن والبهج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج إننا نرجو لشافعنا لصلاح الدين والنهج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج وهو نجانا من البلوى طيبه في العالم الأرض صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج ربي وارزقنا زيارته قبل قبض الروح والخرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج صل يا ربي على الهادي لسبيل الحق والفرج صل رب العالمين على سيد الكونين والسرج. قال علي بن زيد رحمه الله تعالى كان إلى جانبي رجل ذمي وكنت في شهر ربيع الأول أدعو الفقراء وأعمل مولدا للنبي صلى الله عليه وسلم فقال لي ذلك الذمي لم تفعل في هذا الشهر دون غيره فقلت فرحا بمولد رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه ولد في هذا الشهر فجعل يهزأ بي فعز علي ذلك ووجدت من ذلك أمرا عظيما فلما نمت في تلك الليلة رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال لي ما بك فأخبرته بخبري مع الذمي فقال لا تحزن فإنه يأتي إليك غدا وهو مؤمن قال فاستيقظت وقد تزايد وجدي وأنا أنتظر إنجاز وعدي وسحب المدامع قد جرت على خدي وإذا بالباب يطرق والذمي يقول افتح فقد زال صدى قلبي إن كان الحبيب قد كان عندك فالبارحة قد كان عندي قال ففتحت له الباب فدخل وهو يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له ما شأنك قال رأيت الليلة رجلا حسن الوجه طيب الرائحة عظيم الهيبة أزج الحجبين سهل الخدين إذا تكلم فعليه البهاء وإذا صمت فعليه الوقار حلو المنطق إذا طلع تقول هذا البدر المنير وإذا مشى يفوه منه المسك والعنبر ما أحسن وجهه وما أطيب رائحته فأردت أن أقبل يديه قال أتقبل يدي وأنت على غير ديني فقلت من أنت الذي من الله علي بك قال أنا الذي أرسلت رحمة للعالمين أنا سيد الأولين والآخرين أنا محمد خاتم النبيين ورسول رب العالمين فقلت لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ففتح يدي وعانقني ثم قال هذه الجنة وذاك القصر لك
فقلت ما علامة ذلك؟ قال أن تموت غدا. قال صاحب الحكاية: فبينما هو يحدثني وإذا بالباب يطرق وقائل يقول: إن كنت أنت حظيت يوما باللقاء زال الجفا عنا وقد زال الشقاء. فقلت له: من هؤلاء؟ قال: زوجتي وابنتي. قال: فدخلتا وهما تقولان: لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال لهما: كيف إيمانكما؟ قالتا: رأيناه كما رأيت رأي عين، وإن كان وعدك بقصر فقد وعدنا بقصرين. قال: فمات الرجل في الوقت وفي الغد ماتت ابنته، وفي اليوم الثالث ماتت زوجته، رحمهم الله تعالى ورحمنا معهم. الحمد لله الذي جعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحيا ربيع القلب شهر المولد كل الأنام بذكر مولد أحمد. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. جاءت لمولده الشريف بشائر وخوارق العادات ليلة مولدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. آياته والمعجزات كثيرة شهدت بصحتها عقول الحسد. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. البدر شق بأمره والشمس إذ غربت له ردت بغير تردد. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. والوحش والأشجار قد سجدت له وعليه قد سلمن بعد تشهدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. ومن اليسير سقى وأطعم جيشه حتى اكتفوا ويسيره لم ينفد. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. وله الوسيلة والفضيلة والعلا ومقامه المحمود يوم الموعد. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. أوصافه ما ينتهي تعدادها فالمده يقصر عن بلوغ المقصد.
يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. يا سيد السادات جئتك قاصدا أرجو حماك فلا تخيب مقصدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. قد حل بما قد علمت من الأذى والظلم والضعف الشديد فأسعدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. ما لي سوى حبي لديك وسيلة فامنن علي بفضل جودك أسعدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. إني نزيلك والنزيل لديك يا خير الأنام بكل خير يغتدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. فعليك منا كل وقت دائما أزكى الصلاة مع السلام سرمدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. وعلى صحابتك الكرام جميعهم والتابعين لهم بخير فاجهدي. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي. صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على المصطفى صلوا عليه وسلموا. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والبليات وتسلمنا بها من جميع الأسقام والآفات وتطهرنا بها من جميع السيئات وتغفر لنا بها جميع الخطيئات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نتوسل إليك باسمك العظيم وبجاه نبيك الكريم ووليك العظيم أن تكفر عنا الذنوب وتستر العيوب وتحسن الأخلاق وتوسع الأرزاق وتشفي الأسقام وتعافي الآلام وأن تدفع عنا وعن أهل بلدنا وبيتنا هذا السم الناقع والداء القامع والوباء القاطع إنك مجيب سامع. وأن تصرف عنا الطاعون والبلاء وتعصمنا من إنزال قهرك والوباء وتحجبنا بنورك من شر عدونا وشر الملعون ومن شر الوباء والطاعون. اللهم لا تؤاخذنا بسوء أفعالنا ولا تهلكنا بخطايانا
اللهم إنا نسألك أن تعيذنا من عذاب القبر وتؤمننا من الفزع الأكبر وتنجينا عن دار البوار وتسكننا الفردوس من دار القرار بحق محمد صلى الله عليه وسلم وآله الأبرار. റഹ്മാനായ റഹ്മാനായ റബ്ബേ, ഞങ്ങൾ ഈ ചൊല്ലിയത് നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്, ഞങ്ങൾ ഓതിയത് നീ സ്വീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. ഹബീബായ മുത്ത് മുഹമ്മദ് മുസ്തഫ സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ തിരുഹദറത്തിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. എല്ലാവിധ മഹത്തുക്കളുടെയും ഹദറാത്തിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ റഹ്മാനേ. ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് ആരെല്ലാം മരണപ്പെട്ടു പോയിട്ടുണ്ടോ, മാതാപിതാക്കള് മരണപ്പെട്ടവരുണ്ട്, ഉപ്പാപ്പമാര്, ഉമ്മാമ്മമാര്, സഹോദരി സഹോദരന്മാര്, ഭാര്യ ഭർത്താക്കന്മാര്, മക്കള്, പേരമക്കള്, കുടുംബക്കാര്, കൂട്ടുകാര്, സഹപാഠികൾ, സഹപ്രവർത്തകര്, റഹ്മാനേ റബ്ബേ, ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ട ഞങ്ങളിൽ നിന്ന് ആരെല്ലാം മരണപ്പെട്ടു പോയിട്ടുണ്ടോ എല്ലാവരുടെയും ഹദറാത്തിലേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. അവരെ ഖബറിലേക്ക് നീ എത്തിച്ചു കൊടുക്കണേ അല്ലാഹ്. അവർക്ക് നീ ദറജ നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഉന്നതമായ പദവികൾ നൽകി അനുഗ്രഹിക്കണേ റഹ്മാനേ. റഹ്മാനായ റബ്ബേ, അവരെയും നമ്മളെയും നമ്മോട് ബന്ധപ്പെട്ട മുഴുവൻ ആളുകളെയും ഹബീബായ റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളോടുകൂടെ നീ ഒരുമിച്ച് കൂട്ടി അനുഗ്രഹിക്കണം അല്ലാഹ്. ഈ പവിത്രമായ മാസത്തിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് ഞങ്ങളെ ചൊല്ലിയതായ, ഞങ്ങൾ ഓതിയതായ ഈ മദ്ഹിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട്, സ്വലാത്തിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട്, സലാമിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് റഹ്മാനായ റബ്ബേ, ഞങ്ങളെല്ലാ കാര്യവും നീ ഏറ്റെടുക്കണേ അല്ലാഹ്. പലരും പ്രയാസമുള്ളവരുണ്ട്, ശാരീരികമായിട്ട്, മാനസികമായിട്ട്, പൈശാചികമായ പ്രയാസങ്ങളുള്ളവരുണ്ട്. റഹ്മാനേ റബ്ബേ, എല്ലാം നീ സലാമത്ത് നൽകണേ അല്ലാഹ്. പരിപൂർണമായിട്ടും ശിഫയാക്കണേ അല്ലാഹ്. ആരോഗ്യത്തോടുകൂടെയുള്ള ദീർഘായുസ് നീ പ്രദാനം ചെയ്യണേ അല്ലാഹ്. ആഫിയത്തുള്ള ദീർഘായുസ് നീ പ്രദാനം ചെയ്യണേ അല്ലാഹ്. റഹ്മാനേ റബ്ബേ, ശിഷ്ടകാലം ഇബാദത്തിനായി കൊണ്ട് കഴിയാൻ നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. പലരും ദുആ കൊണ്ട് വസിയത്ത് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. റഹ്മാനേ റബ്ബേ, പലരും പല നിലക്കും സപ്പോർട്ടുകൾ ചെയ്യുന്നുണ്ട്, സഹകരിക്കുന്നുണ്ട്, സഹായിക്കുന്നുണ്ട്. റഹ്മാനേ റബ്ബേ, എല്ലാം അറിയുന്ന റഹ്മാനായ റബ്ബേ, അർഹമായ പ്രതിഫലം നൽകണേ അല്ലാഹ്. അർഹമായ പ്രതിഫലം നൽകണേ റഹ്മാനേ. പ്രത്യേകിച്ച് നമ്മുടെ പ്രേക്ഷകരായ ഖുർആൻ പഠിതാക്കളായ പ്രായമുള്ളവരുണ്ട്, പ്രായമില്ലാത്തവരുണ്ട്, യുവാക്കളുണ്ട്, യുവതികളുണ്ട്, മക്കളുണ്ട്. റഹ്മാനായ റബ്ബേ, ഉപ്പമാരുണ്ട്, ഉമ്മമാരുണ്ട്, ഉപ്പാപ്പമാര്, ഉമ്മാമ്മമാര്, എല്ലാവരെയും നീ ഖബൂലാക്കണേ അല്ലാഹ്. നല്ല നിലക്ക് പഠിക്കാനും പഠിച്ചതനുസരിച്ച് പ്രവർത്തിക്കാനും റഹ്മാനേ റബ്ബേ, ധാരാളമായിട്ട് പരിശുദ്ധ ഖുർആൻ പാരായണം ചെയ്യാനും റഹ്മാനായ റബ്ബേ, ധാരാളം സ്വലാത്തുകൾ, സലാമുകൾ ചൊല്ലാൻ നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങൾ ഇവിടുന്ന് ചൊല്ലിയ ഈ സ്വലാത്ത്, ഈ സലാം ഹബീബായ മുത്തായ മുത്ത് മുഹമ്മദ് മുസ്തഫ സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ശറഫാക്കപ്പെട്ട പൂമുഖത്തേക്ക് നീ എത്തിക്കണേ അല്ലാഹ്. റൗള ശരീഫിൽ നിന്നുകൊണ്ട് അസ്സലാത്തു വസ്സലാമു അലൈക യാ സയ്യിദി യാ ഹബീബി യാ റസൂലല്ലാഹ്
എന്ന സ്വലാത്തും സലാമും മനം കുളിർക്കെ പറയാൻ നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. മഖബൂലും മബ്റൂറുമായ ഹജ്ജും ഉംറയും നിർവഹിക്കാനും അവിടെ സിയാറത്ത് ചെയ്യാനും നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. നമ്മുടെ നേതാവായ കരളിന്റെ കഷ്ണമായ ഹബീബായ മുത്ത് മുഹമ്മദ് മുസ്തഫ സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ആ ശറഫാക്കപ്പെട്ട റൗള ശരീഫിൽ നിൽക്കാൻ ഞങ്ങൾക്ക് നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങൾക്ക് നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. പലരും ദുആ കൊണ്ട് വസിയത്ത് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. എല്ലാവരുടെ ഉദ്ദേശങ്ങളും നീ പൂർത്തീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. സാമ്പത്തികമായ പ്രയാസമുള്ളവരുണ്ട്, നീ ദൂരീകരിക്കണേ അല്ലാഹ്. രോഗമുള്ളവരുണ്ട്, നിത്യേന മരുന്ന് കുടിക്കുന്നവരുണ്ട്, എല്ലാം നീ സലാമത്താക്കണേ അല്ലാഹ്. റഹ്മാനേ റബ്ബേ, ഞങ്ങളെ ആഖിബത്തിനെ നന്നാക്കി തരണേ അല്ലാഹ്. അവസാനം കലിമ ചൊല്ലാൻ ഞങ്ങൾ ഈ ചൊല്ലിയ കാരണം കൊണ്ട് നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങൾ ചൊല്ലുന്നതും ഓതുന്നതുമായ എല്ലാം പരിശുദ്ധ ഖുർആനിൽ നിന്നും മദ്ഹിൽ നിന്നും സ്വലാത്തുകളിൽ നിന്ന് സലാമുകളിൽ നിന്ന് ഞങ്ങൾ ഈ ചൊല്ലുന്നതൊക്കെ അവസാനം വിജയിക്കാൻ വേണ്ടിയാണ് അല്ലാഹുവേ. ഈ ചൊല്ലിയ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് ചൊല്ലിയത് കാരണമായിട്ട് ഞങ്ങൾ അവസാനം നീ നന്നാക്കണേ അല്ലാഹ്. ഇന്റെ മുത്തഖീങ്ങളിൽ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ റഹ്മാനെ. ഹബീബായ റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ മുഹിബ്ബീങ്ങളിൽ ആശിഖീങ്ങളിൽ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ റഹ്മാനെ. അവിടുത്തെ തിരുസുന്നത്തുകൾ മുറുകെ പിടിച്ചുകൊണ്ട് ജീവിക്കാൻ ശിഷ്ടകാലം നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങളുടെ ജീവിതത്തിൽ വന്നുപോയ എല്ലാവിധ പാപങ്ങളും നീ കരിച്ചു കളയണേ അല്ലാഹ്. കരിച്ചു കളയണേ അല്ലാഹ്. നന്മയുടെ വാതിലുകൾ ഞങ്ങൾക്ക് നീ തുറന്നു നൽകണേ അല്ലാഹ്. നിന്റെ യഥാർത്ഥ ഇബാദീങ്ങളിൽ ഞങ്ങളെ നീ ഉൾപ്പെടുത്തണേ അല്ലാഹ്. ഞങ്ങളാക്കിയ മാതാപിതാക്കൾ, ഉസ്താദുമാര്, ഞങ്ങൾക്ക് വേണ്ടപ്പെട്ടവര്, ഭക്ഷണം തിന്നവര്, സഹായിച്ചവര്, സഹകരിച്ചവര്, റഹ്മാനേ റബ്ബേ, അവർക്ക് നീ ആഫിയത്തും ദീർഘായുസ്സും നീ പ്രദാനം ചെയ്യണേ അല്ലാഹ്. അവരെ തണലിലായി പൊരുത്തത്തിലായി ധാരാളം കാലം ജീവിക്കാൻ അവർക്കും ഞങ്ങൾക്കും നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. ഈ പരിശുദ്ധമായ ഹബീബായ റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ജന്മം കൊണ്ട് അനുഗ്രഹീതമായ ഈ ശറഫാക്കപ്പെട്ട ഏറ്റവും വലിയ മഹത്വമുള്ള സമയം, ആ സമയത്തിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് അല്ലാഹുവേ, ആ സമയത്തിന്റെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് ഹബീബായ റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ബറക്കത്ത് കൊണ്ട് റഹ്മാനേ റബ്ബേ, ഞങ്ങളെയും മുഴുവൻ മുഅ്മിനീങ്ങളെയും ഹബീബായ റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ ആ ചാരത്ത് ഒരുമിച്ച് കൂടാനും അവിടുത്തെ തിരുകരങ്ങളിൽ നിന്ന് ഹൗദുൽ കൗസർ വാങ്ങി കുടിക്കാനും റഹ്മാനായ റബ്ബേ നിന്നെ കാണാനും നീ തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.